اليوم غندير لكم قبول ديال الزواج، الله العظيم. زعما العكالات اللي ما مجوجاتش والبنات اللي ما مجوجات، كاينين الدركات كنعرفهم عندهم الثلاثينات الربعين، وحده راه عندها الخمسينات كاع والله العظيم وباقيين بلا زواج. عمرك ما مطيتي ديك الحنة. اولا باش ما تضيعيش معايا المازوت تخليني نبقى نهضر داويه هكاك، الا كنتي من داك النوع اللي حويجاتك مجفه بهم الدار، خرجي من عندي تصنطيش ليا، حيت اصلا انت جفاف كي غادي ندير فيك والله. حيت انا عييت ما نغوت الماوات، مني تشدي حويجات بناتك وتجفي بهم عارفي راسك بنتك بقات جفاف حياتها كاملة، حتى لو لقات شي جفاف بحالها وخاده، حيت راه تاخذ على واحد الويل في الفيل ولا خات غيبقاو المضاربة والصداع كوا معفون كاع موسخه وبوتربح جفاف، يعود يشوفها في الصباح يقول لها صبحنا الله ما عرفتيش لاقاني معاك. شي اللي سمعت من عند راجل هاد الكلمة والله اختي حتى حوايجك مجفين بيهم والله ما نكذب عليك، تريكو كارسونك جاكيتك الوالدين ما عرفتش انا، هما الماوات كتقاد لك البنت باش تطلع عروسه وزوينه، كاينين شي ماوات كطيح لك البنت ما فهمتش علاش، بحال تقولي والده عدوتها يا راه بنتك الهبيله الله حتى بنتك وبنتك وتجي فيها بحوايجها المهم الا درت بعدا لاجر في العيالات الكبارات اللي باقي عندكم شي بنات ما ديروش فيهم، نبدا ندير لاجر عاود الدركات اللي يلاه تيولدوا. ها انتم البنات ملي تكوني عندك البنية كوني تبعيني، ها والله العظيم تبعيني، انا راه هادشي دايرة على سبيل الله، انا راه ما نعرفش نقول لكم حتى ديروا j'aime وديروا abonner ودير داكشي ما نقولوش علاش، انا دايرها في يد الله، انا دايرها على سبيل الله. حتى لا مت واحد الوقيته ودازوا سنين يبقى الفيديو ديالي يقولوا لك الناس الله يرحم الوالدين شي دايرة انا راه عندي طانطو. المهم الحويجات انا مزاوقه، عندك بنياتك والده جوج ثلاثة الله يخليهم لك، فرحي بهم في داكشي ديال العادة الشهرية من يلاه تجيها، راه انا قلت لك نهار يلاه تبلغ راه دايرة واحد الفيديو، بغيتيني نعاود قولوا لي عا قولوا لي وانا معاكم، انا راه باغا نديها لاجر وامني ان شاء الله توصل للسن الزواج. المهم حويجاتها انا مزاوقه فيك، ما تقربيش لي الحويجات تجي في لكا بهم وتمسحي لكا بهم الغبرة، لينا فريد كاع شديتي الحاجة ودقدقت وصافي بغيتي تلوحيها، ها عقلوا واش غادي نقول لكم ديروها، غتشدي لك واحد الطاسه وديري لي فيها الماء والملح ياك، والحويجات تصبنيهم هما الاولين هذوك اللي بغيتي تلوحيهم في الزبل، ملي تصبنيهم غتحيدي لك الطاقة ديال بنتك من دوك الحوايج وتجيبي وتخوي عليهم داك الماء والملحه بحال هكا صافي، دوك الحوايج هما اللي غادي يتلاحوا في الزبل، عقلك تخوي فيهم الماء والملحه وتنشفيهم ليا في الشمس النهار كامل، وضربي لكا ثاني النهار كامل القمره والنجوم وكلشي ضرب فيهم، يعني النهار كامل والليل كامل، والغدا اختي وديريها في ميكا ولوحيها في الزبل، مشات لك الطاقة ديال البنت ما كايناش فيها نهائيا، حيت راه شوفي شحال من مرحلة دازت عليها، شتيها يعني شديتيها غسلتيها هي الاولى، عاد خويتي عليها ديك السطيله اللي رطبنا فيها الملحة والماء، وشديتيهم نشفتيهم في الشمس كرمو تحيدت منهم طاقة، وضربتيهم ثاني بالنهار بالليل، يعني النهار كامل والليل كامل، والغد عاد اختي لا مسموح لك تلوحيهم في الزبل، مسموح لك ديك الساعة. اما خلاص لا كنتي هنا في اوروبا راك عارفين فين كتديو الحوايج، هما راه عارفينهم، حيت انا في طالكان كنعرفوا الناس فين كيحطوا حوايجهم. الطاليان والله العظيم لا منظمين، مخدمين هادشي ديال الايجابيات والطاقات وكذا، مخدمينهم وكلا لا هما ما قارين عليه ما والو، هما منظمين. كتشد لك الحويجات وتعقد لك صدافه تقيكطها ويصلحوا لك الحوايج ويصبنوهم ويرشوهم بالروايح زوينين ويطويهم ويعقدوهم في واحد شي صويك ويقادوه ويحطوه في واحد البلاصة باش الناس اخرين يستنفعوا بهم، يعني تيحيدوا منهم الطاقة ديالهم ويغسلوهم وبزاف د الحوايج كيديروا. عاد كيعطيو ما عندهم حتى علاقة لا بطاقة لا بجده لا بجداك. وحنا تنوضي تشدي اختي تصبني بحويجات. كانوا بكري كيديروا العيالات تاع بكري، كانوا كيديروا الدرابل، كتشد لك البنت صافي حويجاتها ما بقاتش بغاتهم، شدها جداها وتبقى تقطع ودير لك درباله، عاود تيطلعوا دربالات كتلقى مخير المراة مخيرة درباله. والمهم دابا فين خليناه الحويجات ما تخليهمش لبناتك، ما تجيفيش لكا بهم. الا بغيتي بنتك تجوج وبشان والمرشان، ما تمشيش لك كاع دير الكاغط حسي مسي ولا تهرب لك مع واحد ولا تلاقاو، المهم راه كاينش لا ولا والو. ما نبقاش نعاود لكم هذوك راهم اللي تيرجعوا جفاف كتكون هما جافة بحوايجها كتلقاها هاربه ومشات مع صاحبها وتقبل هذا وحامله مع هذا، الله يستر الله يستر. المهم وتدير لك واحد الحوايج تعاودي ديريهم لك ديما باش تولي لك بنتك طاقة ايجابية وتولي لك القبول. هذه من عند الله، هذه كانوا كيديروها جداواتنا، جداك وجده، والله ما نكذب عليك، ماشي ديال دابا، دابا راه ما كيعرفوش لك حتى حاجة. كيشدوا يطبخوا واحد العشيبات عام الزيناتهم قبول للبنات، ديرهم لها يا اختي في كل تحميمه، ما انت ما خاسرة والو يا خوتي. لو درتي واحد الكميشه ديال الورد في واحد الكاسرونه وتشدي لك ثاني واحد الكميشه ديال ورقة الغار، كميشه ورقة الصدر وعش الفراخ، هذا اهم حاجة عش الفراخ باش تربي لك العش. منها تفوسيخه، منها قبول العش ديال الفراخ، منها كيتحيد لك الا كان عندها شي حاجة ولا كانت شي وحده بايره عندها 30 40 50، احتراماتي للبايرات، ولكن اختي داكشي اللي كاين راه نقولوا لك. العش ديال الفراخ تتربي العش، تفوسخي الا كانت عندك شي حاجة، وفي نفس الوقت قبول. كتبخيهم ليا وداك الماء يا اختي تتحطيه. هادي ديريها ليا انت. امتى كتمشي للحمام؟ الخميس ولا الجمعة؟ كتبي لي في ال commentaire امتى كتمشي للحمام. بحال دابا انا عندي مثلا واحد النهار محدد كنمشي فيه الحمام وندير الطقوس ديالي، كل وحده وفاش. وتشدي داك الماء ملي تعومي شلي بيه في دارك، في حمام، فين ما بغيتي، ودوك العشوب تبخري بيهم. عرفتي تبخري فيهم اكثر كاع الوقفة ديال الجمعة، نهار الجمعة، وتلبسي لي كاع حوايج امك، مينتك كاندوره، وحيدي لك اخوتي دوك اللي مزيرين عندك هنا، وحيدي لك الكرايسين، حيدي لك السنسله، حيدي لك المويكنات، وحيدي داكشي، وتبخري. هذه مرة في السيمانة. ويلي اخوتي البخور راه زين، راه الناس تاع بكري كان البخور دير شوية الجاوي او كيكون عم زيناتو في الدار. دابا وليتو عندكم العكز، ما تقدروا ديروا حتى حاجة. انا هادشي اللي درت في هذا الفيديو ديال اليوم ديال القبول ديال الدركات، يعني المراة باش تولي مقبولة وتجوج وتحيدي لي كاع هذيك الطاقة السلبية ديال العكس اللي قاعدة جالسة تقول لك ما عرفتش البنات كاع تجوجو، انا لا معايا انا والله باباك تنجوجك ونجوجك بالشان والمرشان، ماشي ديك التجويجه ديال تلاقيت انا وياه نديرو العقد ونمشيو نكريو بيتو كوزينه السطح ونولدو المشاكل والعدوزه ما بغاتش وامي باغا تكامش. لا لا لا، داكشي ديال الجفاف وديال ملي تكون حوايجك مجفين بهم وتكوني انت موسخه كتعيشي واحد العيشة ديال الوسخ. الشان والمرشان، يعني ديري لك هاد العشبات عقلتي عليهم ولا نعاودهم لك؟ قلت لك الورد وعش الفراخ ورقة الغار وشنو هكا ورقة الصدر مذكورة في القران، عام الزينات. هذيك راه كندير انا مع الحنة او نحني بها والله العظيم، وتبخري بهم الماء تعومي به. بقاي اختي انت مالكي ما ديري هذه عادة والله العظيم عادة، حتى لو تزوجتي شي مني تزوجك المراة المزوجة، مني ما تكونيش مزوجه تبخري ليا بحوايج امك، ومني تكوني مزوجه تبخري ليا بحوايج راجلك، عاود تلبسيه. ويلي ويلي هو خدام وانتي لابساه دماغك ويقول لك انا عمرتي وفين هي. تشدي لك حوايج راجلك كاع ندورتو شورطو داك الواسع، داك التريكو الواسع، حتى انا تلبس الراجل ديالها تريكو وشورطو شورطو كدايا، ونحيد لك السوتيامات ونحيد هادي ونتبخر. اي خوتي او تقولي لي قالتي ما يكونش عندك القبول. ويلي امي انا في اخباركم علاش فاقسيني، حيت دابا كنلقى وحده زوينة وكنحقق فيها والله العظيم، وكنبقى ندير فيها بحال كوتي اختي زوينة وشنو خاصك هكا، تقول لك ما بغانيش وقلت ليه كنموت عليك وقال لي لا وراه تاخذها خايبة وتصاحب مع خايبة. حيت انت اخوتي ما عندكش المنطق بعدا. اولا ما تبقاش نقول واحد كيبغي بغيني انا، هو يقول كيبغيك، هو يقول يا حبيبه كنبغيك ونقول ليه مرحبا. المهم ديروا كاع هاد الطقوس تتفقصوني، انا ما كرهتش نخرج لكم من التليفون خيمة بخيمة. كثر كي دوك العقالات اللي مقابله لك دابا علو كلك كثر كي دابا ولاو يدخلوا اللايفات ولا يتحتوا، هم خلقه بنتها بايره وبنت اخرى عندها مشكل مطلقه وبنت اخرى. سيري جمعي خوتي وديري لك هاد البخور وقادي لك الطقوس لبناتك باش يتزوجوا. المهم خليني نكمل لكم راه شلو ولا باقي والله. اي وما فيها حتى شي عيب ملي تكوني في شي عرس ديال شي عائلة، يعني ديال عمتك خالتك جداك، وطلبيهم على الحنة ديال العروسة. الحنة العروسة كاع مخلطه، هي ما احسن تكون عندك ما مخلطاش وشوية تكون عندك ديما في دارك. هذيك البنت اللي باغا تزوجي، هذيك اللي بغيتي تزوجي تصنطي لك، سيري عند عمتك ملي تكون العرس تاع بنت عمتك تاع بنت خالتك ديال صاحبتك، قول لها بغيت ديك الحنة غير هي نهار نبغي نحنك كندير معاها شوية الورقة ديال الستر وشوية الورد وكنمرر بحال هكا. ديما ديري ديك الطقوس ديال العروسة باش تبقاي عروسه، باش الراجل من يشوفك برا ولا شي واحد اللي تشهك يتشهك عروسه، ماشي تشهك يقول لك نعطيك 4000 ويلاه معايا. والله ما نكذب عليكم غنخرج لكم من التليفون. دابا المخيره كتقول لك انا ما عرفتش ملي كنخرج كنبان لواحد غير ديال الزنقة كيقول لي واش تمشي معايا وانا راه باقا بنت دارنا وبغيت نتزوج. علاش ما كيقولش لي كنجي؟ حيت ما كديريش الطقوس ديال العروسة، ما كتكونيش مستعدة، يعني دايرة داك الاستعداد ديال باغا بحال داك العسكري كيلبس وكيتسنى باش يعيطوا ليه ويقول يلاه تي لابسه ومقاده وديما الحنينه وديما بخيرات وديما كذا. ايوا خوتي باش عانوض يقول بغيت نتزوج ويلي امي. المهم كاينه حاجة اخرى من غير هاد العشوب والحنات العروس، وكاينه واحد القضية اخرى ثاني كنت فايته قلتها لكم، ولكن حيت اليوم كاينه دايرة هاد الفيديو خاص بالعريسات اللي بغيتهم يتزوجوا. الله العظيم الله يا ربي يسهل عليكم، بغيتكم تزوجوا بشان والمرشان. ما كيعجبنيش ديك التزويجه الناقصة، كنبدا نهضر مع وحده وتقول لك تزوجت ناقصه وبلا خبار امي وكرينا وما بغانيش وخلصت الكاغط ودرت هذه، ما نبغيهاش، لا ما نبغيهاش بالشان والمرشان. اولا غتشدي لك الخاتم، خاتم النقره. ولا ذهب بحال هذا ال mariage، ولا شريتيها عادي، ها عادي بحال هذا simple. انا دابا انا جوج، خديها بحال هذا simple. هذاك الخاتم اخويتي خدي لك شي سميرة زوينه، داك التمر التونسي ولا المغربي ولا العراقي، المهم تمر. انا ما عنديش في الدوال، حيت كاين شي واحد اللي كيتصنت ليا كيبقى مركز ليا في هضرتي، تصنت لي الحاجة اللي قاصده بها نهضر انا، داكشي اللي كنهضر ماشي الدوال. المهم الخاتم غتشديه وتحلي لك هذيك التمره، حيدي العظم، خشي لك التمرة، سديها، مرمديها ليا في العسل الحر، وسري ليا اختي شي عشيكيش ديال النملة. يا اختي داك النمل عام الزينات، وداك النمل عرفتي البركة اللي في داك العش تاع النمر، النمل النمر النمل، والله العظيم ما نكذب عليكم يا جده وجداكم كبار زعما شحال هادي، دوك الكبارات في السن كانوا كيتزوجوا، كانوا بحال هاد الطقوس. هادي ما قديناش حنا نديرو، ما كنعرفوش لداك الشيء. حنا نعرفو نتكامشو نتعايرو، نتسناك انت تقول كلمة غنشد فيك نقول لك قلتي لي وقلت لك والله. المهم الخاتم غديريه ليا في التمر، وتمرمديه ليا في العسل، وتبيتيه ليا في العش ديال النمل. بالاخص الا مشيتي ليا الخميس، والله العظيم الا مشيتي ليا الخميس راه قاديتي الامور. نهار الجمعة غتجيبيه في الصباح، ما تجي تلحق ديك 12 الوحدة، ملي تجي الوقفة ديال الجمعة لبسي قولي بسم الله. هاو عرفتي بديك النية ديال بان بغيت سيد الرجال، بغيت نتزوج بالشان والمرشان، وبغيت واحد اللي يبقى معايا حياتي كاملة تنموت. ما تبقاوش ديروا لك ديال الزواج طلق زوج، كنهضر معاك تقول لي ضربت 4 5 وحده ما بقاتش عاقلة شحال من راجل دوزات، والله لا كثرت بزاف. ها واحد حياتك كاملة ويكون حلو. كان بكري العيالات انا عندي لا شاد البلاكار نتوما اللي حاضرين، الله ما نكذب عليكم، الله ما نكذب عليكم. وهاد العكاش لا عندي فيه القرعة قال العسل الحر من بكري، ضربوا ليا شي كثار من 15 عام، وانا هذيك القريحه منين نكون غادا لشي بلاصة نهزها معايا نسافر بها، ما نكذبش عليكم. ماشي زعما نسافر ملي نكون غادا سياحة، لا، مثلا تحولت مشيت لدارنا، مشيت تحولت من دار اخرى درت هادي، حيت هاد القرعة قديمة معايا، جبتها معايا من المغرب وفيها الشهده، الله العظيم خديتها من عند واحد السيد الله يرحمه بالجعدي، الله العظيم مسكين، لا ماشي بالجعدي، شرقاوي هما بالجعد، ما بقيتش عاقلة. المهم تيقولوا لي الشرقاوي هو اصلا بالجعد وساكن في نواحي ديال خريبكه. مشيت ناخذ من عنده السطل ديال العسل الحر، وتنقول ليه بغيت الشهد كنعطيه في سبيل الله العائلة ولا الناس، ولا صبت ماشي وحده بغات تزوج من عائلتي، هما نتوما ما تنعرفكمش، كنهز ليها طايقة في قد هكايا ونديرها ليها في القريعه، وتنقول لها شوية العسل، كنقول لها ديري وحلي لي الشهده، وخشي لي تصويره راجلك وتصويرتك في وسط منها، وسديها وخليها نهار تولدي الوليد قد خشيتها قول وليد. كاين الناس اللي دايرين 3 الولاد 4 معاهم، كتبقاو عسل على عسل. نتوما الشهد ما بقيتوش دوروا بيه، المخيره فيكم غنقول لها الشهد تقول لك شنو هو الشهده. ايه يا ربي، ها انا راه داك السيد مسكين الله يرحمه اللي مات، كان ملي بدا يقطع لك ويبغي يعطيني العسل تنقول لي عزيز عليه داك، عارفني عزيز عليك الجو ديال العروبية، وتيخليني ندرع، كنمشي نشوف البير ونشوف البحيرة، ونعز عليا البيضات نهزهم، نقول لي البيضات، يقول لك هذوك البيضات راه جداد ديال هاد السيمانة، ونبقى ندور ونشوف. عزيز عليا الزيت العود ديال العروبية والعسل داكشي كامل، دوك الطقوس تاع الناس تاع جده وجداك هما باش عايشين دابا. اسمحي لي انت ملي وليتي كاع ما مسوقه على بنتك ولا راسك ولا، المهم فين خلينا تتفقصوني والله العظيم. دابا شوفوا بقيت نعوم تتفكرت مسكين الشرقاوي مسكين اللي مات الله يرحمه. المهم مني تكوني اخويتي باغا تخرجي، لا ما نكذب عليك، يعني زعما انت كاينه في دارك وانت باقا عزبه، ولا انت كاع مجوجه ما فيها حتى شي عيب، ولا انت ديك اللي باقا ما تزوجتيش كاع كتسناي الراجل، ديك المات القمره اللي كنت قلت لكم ذاك النهار، نبقى نعاود لكم في كل فيديو نشرح لكم فيديوهات اللي قبل. الا كنتي يلاه اختي دخلتي عندي اول مرة، دخلي الفيديوهات اللي قبل باش تعرفي كيفاش كانت الطقوس اللي كنديروا بهم الماء ديال القمره. الماء ديال القمره راه كانت كدير جده جدك والله العظيم، هي ما قالتلكش راه تقريبا شي جدك معكيزه. هذاك الماء ديال القمره كتحطيه لك يا خوتي، الا عندك ديك الجبانيه ديال النحاس ما تكونش عندك، انا غنقول لك منين تاخديها، وكتركي هذه الا خديتيها من عند القراب ويلي امي والله حتى وحده ما تقولها لكم، ولكن انا حيت باغا لاجر والله غتمشي لك عند اي قراب في سبيل الله، غتعطيه شي حاجة اللي يخليه تبتسم، عطية 400 غادي يضحك، عطيها 1000 ريال، عطية عندك حتى راه باش يبتسم ويعطيها لك بكل رضا، ماشي عطيها لك هو باغي يتكامش معاك ما تكونش فيها البركة، عطيها ليه هو فرحان، قول لي انا مزاوقه بغيت نشري من عندك ديك الطاسه ديال النحاس اللي عندك، غادي تعطيها للقراب تقولي معايا يعطيها لك، غادي ديري فيها الماء ديال القمره، هذيك الماء ديال القمره اللي كنت قلت لك ذاك النهار، انا اكيد غتكونوا ما عاقلينش على الماء ديال القمره. الماء ديال القمره ملي كيكون في 13 و14 و15 كتشدي لي كاع هذيك الطاسه الا كانت عندك، انا عندي دابا طاسه ولكن ما عنديش ديال القراب، انا شاركه طاسه ديال النحاس من هنا من طالقه. انت غادي تاخديها من عند ديال القراب، زوينة فيها البركة، وغادي تحطيها لك في نهار 13، ماشي 3 ايام انت تحطيها ليا، حيت كاتبين ليا في les commentaires واش نحطوها نهار 13 و 14 و 15. قلت لهم لا، الا حطيتيها لك 13 ما تحطيهاش نهار 14، حطيتيها 14 ما تحطيهاش 15. يعني نهار في هاد 3 ايام كديري فيهم دوك الطقوس ديال القمره، ودوك الطقوس ديال القمره فيهم داك الماء، الا حطيتيه لكا في ديك ديال النحاسه وحطيتيه في واحد البلاصة غطيه هكا، مرة مرة كتهزي واحد القطة. انا دايرة في الاخر حقيتو درت واحد الطاسه صغيرة عندي في البانيو حاشاكم، كنحطها هكذايا ولا كنحطها في مثلا حدايا في سميتو، حيت البانيو هو toilette douche، خصو يكون عندك البلاكارات، حتى شي سنان خصك تخشيها في بلاكار، يعني ما تخليش ليا باش ما تجمعيش ليا الطاقة السلبية في شي سنانك، في ماكياجك، في داكشي، كلشي يكونوا مسدود والبلاكارات، حيت البانيو راه طاقة سلبية. المهم كتمسحي لي في وجهك، تتمسحي لي بداك الماء ديال القمره. شوفي الا كنتي عاد الماء ديال القمره عاوقه بوحدو، والله يا اختي تولي قمره هكا في عين راجلك. هذه ديرها المجوجه وديرها المطلقة وديرها العزبة وديرها اللي بغات دير، غير هي هاد الطقوس زوينين كيداروا البنت اللي بغات تزوج، تبقى تولفيها، ولفيها في حياتك ولفيها لبنتك، نتوما اش خاسرين؟ هاد الماء ديال القمره راه ديال سيدي ربي، رانا ما قلت لكمش سيروا عند القراب وخذوا الماء ديال الماحيه، الا هاد الماء ديال سيدي ربي ديال القمره. ومنين ديري يا خوتي الماء القمره، الا بغيتي ولقيتي دوك 700 هات حتى هما زوينين، ما لقيتيش ديري غير الماء ديال القمره، حيت كاين دابا اللي كتقول لك ندير غير الماء ديال الشتاء ولا هادي. انا سهلت لكم هذيك ديال الماء ديال القمره كتولي قمره هكا عم زيناتك. والله يا اختي والله ما نكذب عليكم، انا بعدا ما نقدرش نعيش بلا بيه. انا راه كيسحابني في اخباركم، انا ما تضحكوش عليا، والله انا راه يسحابني غير الناس قلال اللي ما عارفينش هادشي اللي كنقول فيه. قلت زعما الناس بزاف عايشين بحال هكا، جيت نشوف ونلقى الناس بزاف ما عارفينش هادشي، وغير الناس قلال اللي عارفين هادشي. وانا نقول ويلي ويلي ويلي، وماني ما ندير فيهم الاجر، والله العظيم الاجر بغيت ندير فيكم، ما باغا منكم والو. الله يرحم الوالدين وعطيو للناس، صيفطوا في سبيل الله، صيفطي للعقالات، صيفطي للبنات، صيفطي للعقالات اللي معمرهم تزوجوا، معمره مطاتي ديال الحنة او جالسة مسكينه وتقول لك يا اختي العكس عندي. الا درتي بعدا غير هاد الطقوس، عاد خلي العكس والعين والسحر هذاك بوحدو. عطيتكم طقوس اخرين باش تحيدوا ديال جده وجداك. انا ما عنديش مع التشعويد وما عنديش مع المراة اللي تقول لك ديري الكتانه وديري الشمع لا دوك المدلولات سيروا قناة اخرى. انا كنبغي الدري السيدة اللي تدخل عندي تكون بالشان والمرشان، ومني تقاد هاد الامور الراجل اللي يقول لها حبيبه صباح الخير، حبيبه تنبغيك، والله العظيم ماشي كاع كنبغيك علاش ما قلتيش لك صباح الخير. non، هاد المدلولات عافاكم ما تدخلوش عندي والله. عرفتي الا درتي هاد الطقوس ها هو يبقى يشوفك المراة المجوجه. واخا انا راه هاد الفيديو ماشي ديالك، ولكن ها هو انا عطيتك فيه بزاف د الحوايج، عولي تبخري ليا بحوايج راجلك والله العظيم. عقلي على هاد القادكه وجيبي لي هاد الطاسه ديال انا عند القراب. انا مزاوك اللي جات عندك وقالت لك بغات طاسه شريها بيعها، راه 400,000 ريال 600 عاد تيولي عندك. المهم كوني امراة ودوري وتصاوبي هادشي لبناتك وراسك. وكاينه حاجة اخرى والله العظيم، الا كنتو عاقلين، انا كنت صغيرة كنقول حمير جده، كانت عندها واحد الاسم اخر، واحد الحشرة صغيرة راهم كيركبوا وفيها 7 نقطات كحلات وهي حمراء، عرفتوها؟ كيقولوا ليها بلاتي الدعسوقه، دعسوقه سي دعسوقه. هي انا اختي سمحوا لي، انا حيت داك الشيء معنا العروبية، انا واخا ماشي عروبيه ولكن كنموت على العروبية. المهم هذيك ديك الحشرة، حشرة صغيرة هنا لقيتها في الطالقان. دابا انا راه كنعرفها في المغرب وكنديرها، الا لقيتها كنشوفها كنقول صافي هاد السويمينه عندي شي حاجة زوينة. هنا كيقولوا لها الفورتونه، الفورتونه هي الحظ السعيد. يعني اختي ملي تلقايها يا البنت العزبة يا المراة، هادشي كاع لك تقلبي عليها وعندك يا اختي شي عكس في الدار، شي تخربيقه، ولاد بنتك باغا تزوج، حتى الراجل يجي للدار وشوية كتلقى العدوزانات قالت لك لا الحنة عندنا، لا تفوزي غا، لا درتو ليا، لا معكسين نهار الاثنين سيروا نهار الخميس، الوراق ما تقادوش. سيري يا خوتي لديك الجريدة اللي حداك، سيري لي شي جريدة وجيبي لك واحد 3 ديال دعسوقه. انا نعطيكم دعسوقه ولا دعسوقه، المهم عندها واحد السمية، انا نعطيكم على الوصف ديالها. هي مكيركبه، حشرة مكيركبه وحمراء وفيها انقطاط 7 كحلين. هذيك في العالم كامل ماشي عندنا في المغرب، تتعبر على الحظ السعيد. وباش تيقوني دخلوا عند عمكم جوجل، كتبيها بالفرنسي غتقول لك الحظ السعيد، غتكتبيها بالطاليان غيقولوا لك الفرتونه، غتكتبيها بالعربيه، يقول لك ويلي الحظ السعيد. هذه خاصها تكون عندك، خاصها تدخل لك للدار وتبان لك صافي، عارفه بان وانت يا اختي باش تجيبي الحظ لدارك ولقيتيه ما كاينش، كاين عندكم العكس الدنيا والاخرة، في التزويجه، في الخطبه. كنت نسمع واحد البنت كتقول لك تمصلوش عند العدول، والراجل عيط لها وقال لها لا ما مساليش، قالت لي امي ما تزوجش دابا. هادي تاع الله اللي ماشي منحوسه. سيري اختي جيبي لي غير ثلاثة وخليهم يدوروا عندك في الدار، راه ما تيقرصوا ما كيعضوا ما تيديروا حتى شي حاجه، كيجيبوا لك على الحظ للدار. وانت يا اختي خليهم تا يبانوا لك راه كيخرجوا عا بوحدهم. الا حليتي شراجم وداك الشيء خليهم يدوروا لك في الدار، يجيبوا لك شوية الحظات يا خوتي، كتلقاي شبعانه مشاكل وما تعرفي ما ديري. المهم دابا فهمتوا شي حاجة من هادشي اللي قلت لكم ولا نبقى نعاود ثاني من الاول؟ اي حاجة ما فهمتوهاش دخلوا لي كاع les commentaires ات، وما نبغيش انا اللي كيتفرج في الفيديو وما داخلش عندي، ما تبقاش تدخل عندي اما كنتيش داير لي كاع abonné وكاع كتصيفط لي كاع وتعاوني في لاجر، ما تدخلش عندي. انا كنبغي اللي يعاونني في لاجر باش ناخذوه كاملين. انا دايرة مجهوده وما عندي فيه ربح، والله ما عندي فيه ربح مجهود. انا باغا البنات بلادي منين نعود نقول لها الو كي دايرة تقول لك لاباس، ونقول لها كي داير بسيو تقول لك كتجوج بالشان والمرجان، الشان والمرشان زوينة هاد الكلمة والله ما نحيدها. المهم تقول لك رانا راجلي راجل ونص ودار لي وفعل لي وتجوج بالشان ودرت ملي جبت درت العرس وولاتي دزت بالسبوع. ما نبغيش دوك الهريبات. بزاف البنات ولا تتقول لي درت الكاغط انا، خلصت عليه انا، تزوجت به انا، عرفتي راه حيت امك رجعاتك جفاف وليتي انت كاع باغا عاد تشدي في الراجل تتشري فيه هو ما باغيكش، كاين تتكون تعطيه فلوس كدير وفي الاخر يطلقها ولا يقولها بعدي مني ولا تلقاه كيفسد عليها. علاش باغي يخدم رجولته في قنت اخر؟ حيت انت ما تتبانيش ليه راجل، صافي ما تتبانيش ليه مرا، كتباني ليه راجل. كتفقصوني، كنحس براسي بحال كنتعاير معاكم ماشي كنصحكم. والله العظيم، حيت كنعرفكم هادشي كامل اللي كنهضر مع الدركات تقول لك ما كنعرفش ليه ما درتوش، امي ما دارتوش ليا. امك علاش مشات كتوجع وتوحم ولداتك؟ ها خرجاتك للدنيا ومشات وخلاتك. والمهم هذه دابا البنات، السيدة اللي عندك بنتك بغات تزوج غديري لها الطقوس، والسيدة اللي مجوجه حتى هي غديري هذا البخور. هذا البخور ما فيها حتى شي عيب الا بقيتي شاداه حتى حياتك كاملة. فين ما تمشي تبغي تقداي سبيزه تقداي، تجيبي لك الورد، ورق الصدر اللي ما عندكش في الدار راك مامرا ما مستحمص، ورقة الغار ها كاع عندي شجرة والله العظيم نقلب باباكم الكاميرا ونوريها لكم شجرة، وعندي هنا عطاتني عدوزتي طالقانيه لقيتها تستعمل ورقة الغار. هنا كانت كرمت لي الشجرة الاولى قبل ما نشري هذه، ومني مشيت لعند عدوزتي طالقانيه وانا تنضحك انا وياها وقلت لها راه بغيت ندير شجيره وراه خاصني نمشي للميركاتو باش نشريها، قالت لي عندي شجرة كبيرة في الجريدة ونتفت لي شحال وكاع كاع ورايا والله العظيم كنصبح نتبخر بها زوينة. بعض الخطرات نديرها الطقوس اللي قلت لكم، ورقة الصدر وندير الورد، عش ديال الفراخ والله ما نكذب عليكم، بعض الخطرات نلقاه، بعض الخطرات نشريه، بعض الخطرات نصيفط عليه. زوين قبول وزوين، وكتحسي براسك راك مرا ونص، ما نزيدوش عمرها زيدي نص. اما نتوما خويتي تتبقاي ما عرفت مالها ما تزوجت والله العظيم ما عرفت مالها، عندها التابعة وعندها السحور راه عندها تي اللي ما كديري لها والو. والمهم بارك عليكم تعايرنا تاعينا وساليت كنحس براسي شوية تتفقصوني والله. المهم دوزو بخير وعقلوا، ولا ما عقلتوا ولا شي حاجة كتبوا لي انا معاكم حبابي وحباباتك صحابك، انا عارفاكم اللي في اوروبا واللي في امريكان واللي في الامارات واللي في السعودية كاع كلكم صحاباتي اللي كيعيطوا لكا ونعيط لكم. هاي وحلتوا في شي حاجة اللي عندهم تليفونك راه كيدخلوا عندي، راه التليفون محطوط لكا في الوصف، انا عارفاكم. واللي ما عندهاش تليفوني تكتبي لكا في les commentaires وانا معاكم، ما عنديش مشكل، باغا نديها لاجر. يلا دوزو بخير.